كيعايروا في الشناقه، يقول لك يربحوا 10000، 4000، احنا باقي كاع ما بعنا، يلا. الشناق مالو؟ راه هادو باغي مساكن 1000 ريال يبيعوا. ويبيعوا. قانع مسكين، 1000، 2000. اجي يعطينا فلوسنا نبيعوه لك دابا، ها ما سوا خير. انت شاري 92 مع الفجر ودابا مع الفجر ومشروكين فيه ثلاثه. ويعطوك فلوسك تبيع. نبيعوا دابا، صافي، اش بغيتو؟ كسب راه كيشريها صغيرة ب 45، واش كتاكل؟ وزيد وزيد. صح، كاين ومصاريف. عاد زيد. وضاعوا من وضروري من الضياعه ثاني. اقول بركة وصافي. وكدير با يونس؟ انت كي داير؟ ولا باس عليك؟ لاباس عليك. الله يحفظك. درتي هذا الخير تبارك الله. خيرات ديال الله. جير فمو هذا. هذا خويا رباعي. رباعي. زيد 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 زيد، اييه، رباعي الاخوان، ما شاء الله. هذا دابا فحال ولا؟ لا، هذا فحال اخويا. هذا فحال لتحسين النسل. إيه، تحسين النسل فحل. تبارك الله، ما شاء الله. هذا الثمن ديالو؟ هذا دابا وصلوا معنا 130. 130. 130. 6500 درهم. 6500 درهم. كي داير السوق اليوم؟ السوق اخويا السلعة داخله. زيد. والبيع شويه، البيع ثقيل. السلعة داخله والبيع. ما كاينش البراني اخويا، السوق ما كاينش. الشاري باقي ما دخلش. الشاري باقي ما داخلش. وعلاش اخويا؟ والحريفيه مع بعضياتهم هاد الساعة. ياه. هي هاد الساعة ودي. هذا دابا 6500. هي بحال الغلم. هذا فحال الغلم الاخوان، تبارك الله، راه رباعي. واللي بغاها من عندك ان شاء الله الساعة كبير. 06. زيد. 39. زيد. 03. زيد. 69. زيد. 86. قلت لي السوق ما دايرش. السوق ما يبيعوش السلعة شويه، الحريفيه مع بعضياتها، الشي براني ما داخلش السوق. ودابا كيقول لك الشناق كيربح بزاف هذا الحول. اش كيربح؟ ça va، الشناق يشري تاعي يربح 200 درهم. في السوق. واخا يشري الرخاء. واخا يشري الرخاء. 200 درهم تحبس. عبد الحق. بخير الحمد انت لله. كي داير؟ لاباس الحمد لله. شحال عاطينك دابا في هذا؟ وهذا دينا ب 92000. بالليل ولا؟ باقي ما بعناش. باقي ما بعتيش. كيعايروا في الشناقه، يقول لك يربحوا 10000، 4000، احنا باقي كاع ما بعنا، يلا. مع الشاري؟ اه. مع شارينو مع الربعه ديال الليل. عاطينك تسعة، بشحال قول المشري ديالو؟ مشري 92000. وشحال عطاوك دابا؟ وباقي ما عطاوناش. وكيقول لك الحرايفي كيفاش قلتي لي؟ كيقول لك الشناق كيغليو البهايم، كيربحوا 10000 في الحولي، يربحوا 6000، فين هو؟ هذاك الكلام. يقول لي ها تاجي يعطينا فلوسنا نبيعوه لك دابا، ها ما سوا خير. انت شاري 92 مع الفجر ودابا مع الفجر ومشروكين فيه ثلاثه. ويعطوك فلوسك تبيع. نبيعوا دابا، صافي، اش بغيتو؟ السوق بحال شوية عيان. لا، ما عكاش، الثمن كاين. باش كيقول لك الرخاء راه ما كاينش الرخاء، الثمن راه كاين. ما يديش على الهضرة ديال التليفون، يقول لك راه الرخاء، الرخاء من الرخاء، راه ما كاينش الرخاء. الثمن الله يجعل البركة. الثمن كاين، ماشي نكذبوش على الناس. وصل، الله يعطيك الصحة سي. آمين يا رب. تحياتي، كي داير؟ صباح الخير خويا يونس، صحيحه مزيانه. مزيان. الله يحفظك. مازال ما بعتيش؟ مازال اخويا جوج. شحال عطاوك المختار؟ اخويا المعطى اللي عطاوني فيه 194 اللي زايد. 94. 94. بحال سومت شي 47. 47 في الواحد اللي عطاوني. 47 كل واحد. ثمن زوين. ثمن مزيان. ثمن مناسب، حاول قداش ب 47000 ريال. هادو دابا ب 47 يعيدوا. ماشي يعيدوا، يعيدوا يفوتوا العيد ليه. هي. راه 8 شهور. تبارك الله، هادو 8. ماشي 8 شهور، الحولي راه مخرج القرن عاد. هادو مربعين هادو. مربعين 1040. تبارك الله، 1040 على الاخوان، 47000 ريال، ما شاء الله. خويا دابا ان شاء الله. قلت لهم انا 110 اللي باغي فيهم. 5500. اللي باغي فيهم. بحال 55. هيا السوق عطاني 94، اللي بغى شي حاجة مرحبا، غادي السلعة في الدار. زيد، قول لي الرقم. 06. زيد. 15. زيد. 40. زيد. 32. زيد. 72. هادو 94 الاخوان، المعطى طالب فيهم المختار 5500. اللي طالب فيهم. وبالنسبه للسوق اللي بغى يبقى بالنسبة للسوق، الناس اللي باغا تشري. اللي باغا تشري ثمن راه زوين وثمن مناسب، ثمن راه مزيان. ثمن دابا مزيان. ثمن مزيان، اللي خاص هادو شي حاجة مرحبا. سير، الله يسخر لك. اي، الله يحفظك. دخلت خويا. السلعة اليوم ولا لا؟ اه، السلعة موجودة والثمن زوين، البهايم راه ناقصه فيها الفلوس. ناقصه فيها الفلوس. ناقصه الفلوس صراحه، هادو راه كانوا كيديروا 3000 درهم للواحد. بحال هذا. بحال هذا كان 3000 درهم. ودابا شحال داير اليوم؟ دابا عطاوني اخويا 47. شحال انت طالب؟ طالب انا 5500 درهم. سير، الله يعطيك الصحة السلام. اي. انت كي داير؟ صباح مبروك، شي مزيان. هذا جاي الفم هذا سداسي فرق السن، زيد، هي سداسي الاخوان، تبارك الله. هذا الفحله ولا كلشي؟ فين ما دزتي. شحال الثمن ديالو محمد؟ وهذا 110. 110، 5500 درهم هذا الاخوان، 5500 درهم، تبارك الله. مليح. السوق اليوم محمد بحال شوية. السوق بارك. يجعل بين البركة. وبين. داكشي متوسط. حنا غاديين مع السوق، صرنا مزيان، راه غادي صرنا. هذاك الشيء اللي كاين. هذاك انت الشيء دابا كحريفي غادي مع السوق. مع السوق كما صرنا حنا غاديين معاه. فين ما دار السوق دور معاه. هذاك الشيء اللي كاين. والثمن دابا كي داير، مزيان الدرويش ولا لا؟ واحد الساعة شو مزيان بارك، ماشي زعما كاين. غيجعل البركة. خلي الرقم ديالك. 06 زيد. 96 زيد. 03 زيد. 92 زيد. 38. زيد زيد حد شويه، زيد زيد يا محمد، زيد. تبارك الله، 5500 درهم. واحد صاحبي عيط لي من القنيطره. عيط لي وقلت له واحد الحاول مسكين. عطوني ب 5000 درهم. وبغى يصيفط لي الفلوس، وبحال ما قدش يصيفط لي الفلوس. يا ودي جيب لي الحولي ونخلص. مسكين ما قدش. يعود يهضر معاك ولا شي حاجه، يقول لي كون هاني من نفسك، لا صيفط لي الفلوس. لا لا، عاو كبير ناضي، عاو كبير، عاو كبير ناضي. يونس. صراحة. راك عارف حنا ديما في السوق. راك عارف الا كانت شي حاجة انت تتحمل المسؤوليه. لا، لاعب كبير والله تناضي. زيد، كاين هذا محمد. تا هو هذا. زيد شدي لي. زيد زيد زيد. هذا تا هو محمد، تبارك الله. هذا اش داير في فمه؟ هذا تني. هذا تني، تبارك الله، تني الاخوان. ثمن محمد؟ هذا هو وخوه. هو خو هو هذا، ياك؟ تبارك الله. عطاوني فيه 192. 192. 192. هذا عطاونا فيه 5000 5000 وهذا 92. تبارك الله، سير الله يسخر لك اسي الله محمد. يحفظك خويا. بغى شي حاجة راه غيتواصل معاك. مرحبا. وراه عزيز عليك حتى المليح ها؟ وضروري. المليح وقول. لا ما كانش المليح ما كاين والو، المليح في كل شيء. كل شيء. في كل شيء. سير الله يعطيك الصحة. الله يحفظك. الله. المعطي. نعم سيدي. أنت صباح كبير. النور بعدا. هاني. الله يحفظك. شي مزيان. الله يبارك فيك. شحال هذا الخير هذا؟ هذا اخويا الدمونه ب 67000. هادو دابا 67000 ريال. صبحة دايخه اليوم. كيفاش دايخ؟ ها انت اخويا. هاتني. تني. راه قدي ها. قد والله الا قد. شوف تبارك الله قديش. كيفاش السوق اليوم كيفاش؟ اخويا السلعة موجوده. خير موجود المعلم. خير موجود. مازال تنقص اسقيا ولا شريوش درك. ياك. والله. انت دابا مازال. هات هات. تبارك الله، هذا 67. 67000، ما تخاف وقول لي ما والو. سيدي حجاج المزرعة المعطي القرطومي. ودابا المعطي كيقول لك الشناق قال لك يزيد عليك. الشناق مالو؟ راه هادو باغي مساكن 1000 ريال يبيعوا. ويبيعوا. انا مسكين 1000 2000، بعض المرات تمشي ليه يقول الفلوس من راس المال ديالو. ضروري. ضروري. مرة الخسارة. مرة الخسارة مرة الربح. اي هادو دابا 67000 ريال. 67 هادو غاليين. المعطي. وباقي خويا نترجاو الله. هات اخويا. تبارك الله عليك. انا 67. الحوري. هذا هادشي دابا يعيط مزيان. ها وكيفاش يعيط؟ هذا راه كان واو الناس ب 95. باش كان؟ باش كان 90 95. تبارك الله تبارك الله. وثمن قول مزيان. الثمن زوين. وصل الله يحفظك السلمى. عاونا سيدنا بالدعم. الله يشافيه لينا. الله يعطيه شي صحة جديده. تبارك الله ديال الربيع تاك. اي هات ثاني هات. هذا تا هو كان ب 44، صباح اليوم ب 20. اسمع سيدي. لا لا لا، زكا زكا على الصافي. زيد زيد قدام الصافي. بغا يقول لي 20. شحال هادو دابا؟ هادو يونس طاحوا بثلاثه، طاحوا ب 85000. 85. هذا ب 31. 31. هذا ب 28. هذا ب 26. واللي من اللي هذاك اللي هذاك؟ ب 31. 31. هذا ب 28. على راس. 85، 28 وشي 300 ريال. 28 و 300 ريال. تبارك الله. هذا العام الجاي ان شاء الله. غادي للكسيبه. هادو غادي. تباع ما تباعوش غيبقاو في الدار ان شاء الله. خلي الرقم ديالك اللي بغاهم ان شاء الله. مرحبا. 07 زيد. 70 زيد. 41 زيد. 28 زيد. 45. حتى الجوج هما. تبارك الله. هادو العيد ان شاء الله. هادو العيد يخدموها. تبارك الله تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله. قرن زين. اييه. شحال مصطفى؟ عطاونا فيهم 86. 86 اللي عطاونا فيه 4300 درهم. هذا ما قنعتناش. ما بغيتيش ياك؟ قلنا لهم 92. واللي بغاهم ان شاء الله راه غيتواصل معاكم هما هاد الصغار. مرحبا. والسوق؟ كنشكروك اسيدي. والسوق اخويا مزيان، دخلت السلعة وتباعت. وتباعت السلعه. تباعت السلعه، الله يجعل البركه. قلت لي دخلت السلعة وتباعت. تباعت، دخلت السلعة وتباعت، الناس كتشري اخويا. الثمن؟ الثمن مزيان. الثمن مزيان، راه غير كيف بنادم كيبدا. دابا بيني وبينك بالنسبة للعياد اللي بغى يشري دابا في هذه الفترة ولا تيقرب العيد؟ هذاك الشيء كيبقى الاختيار تاعو. كل كاين اللي كيبغي يشري دابا يشري، كاين اللي كيبغي. دابا اللي بغى يشري دابا ثمن مزيان ولا لا؟ هو اللي بغى يشري دابا الثمن مزيان، كاين حوالي 3500 3000 4000 راه مخيرين. مخيرين يعني. وبنادم بغاهم يعطيو الحولي فابور. هيا ثاني يقول لك ما ماشي الدور ثاني. الله يحسن العوال الكساب تا هو. لا كاينه بصح. سير الله يسخر لك. الله يحفظك ودي بينك. العزيز. فين اخويا؟ مازال ما بعتيش؟ لا مازال. باغي تخرجهم ولا شي؟ غادي نخرجهم. انت دابا كساب. كساب. شحال عطاوك دابا اليوم؟ عطاونا اخويا 60 قال جوج. 60 قال جوج، 58. مربعين هذا. مربعين. مربعين وكيعلفوا في العشيه، كيسرحوا ويعلفوا. دابا حتى دابا كساب العام كامل وكيعلف وكيوكل وما بيعش، كيقول لك الكساب ويقول لك يغلس. اي غلي انت فين قلت غالية، لا جبت شحال من الشركات. هو دابا شحال وجا عندك انت دابا كساب، شحال وجا عندك هاد الغنم؟ ودير نقول واحد 5 اشهر. 5 اشهر دخلتي عطاوك 2900 وعقبتي ما بعتيهاش وغادي مخرج. هادشي هو اللي كاين، ما كاينش كذوب، هذاك الشيء اللي كاين كاين. وانت دابا البادية كتعتمد على الكسيبه. وعلى الكسيبه، علاش كتعتمد؟ كاين شي حاجة من غير الكسيبه؟ لقيتي السوق عيان ما عطاوكش هذاك الثمن اللي غادي يسلكك غتخرج. وكنا بعنا ختها نهار الاحد ب 64. اييه. وهذا عطاونا 60 قال جوج. سير الله يسخر لك ولد عمي. اللهم امين، الله يحفظك. قلت لي الكساب راه غادي وصافي. الكساب اش عطى الكساب راه البركة. الكساب اش كيدير؟ الكساب راه كيشريها صغيرة ب 45 واش كتاكل وزيد وزيد. صح كاين ومصاريف. عاد زيد. وضاعوا من وضروري من الضياعه ثاني. اقول بركة وصافي. البركة وصافي. سير الله يعطيك الصحة. امين اخويا، الله يحفظك. صباح مبروك. مزيان هاني. هاد جوج ديالك ياك؟ لا عندي واحد. واحد. قول لي هذا تاكل ديال مولاي. هذاك ديال شحال هذا؟ هذا 104. 104 بحال 5200 درهم. 5200. جير فمك؟ سنان الحليب. سنينات الحليب. 5200 الاخوان تبارك الله. شتيه. وهذا ولد عمي؟ زيد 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 زيد. هذا شحال؟ 86. هذا 4300 درهم. هذا 104 وما سالكش. قلت لهم 5000 درهم وانت 104 باقي حتى ما سالكش. ايه وحنا قلنا لهم 140. بزاف 140 هذا 140. حاجة مليحة. ها؟ حاجة مليحة ولكن راه غيفوت القانون. مالو حق عليه مليون هذا مالو. او على مليون. اي ومالو الحول مليح مالو. والدرويش فين يمشي؟ ما عندوش فين يمشي الدرويش، تا هو راه يمشي على قدو. يو على قدو، لا كان هذا مليون راه الدرويش غيشري 200000. ها؟ ولا هذا لا ولا مليون راه الدرويش غيشري 200000. السلعة ما مقاده، شوف باش باغي يشري السلعة مقاده. وقرا ما كرهش.